اليوم عندي واحد المهمة صعبة وخصوص في رمضان اللي هي الحمام. انا الحمام كنحماق عليه، ولكن في رمضان صعيب. المهم دابا غادي نجمع الدار ونوجد فطوري، عاد ان شاء الله نخرج ليه. نوجد بعدا كل شيء. باش اول حاجة بديت بها هي انني جمعت الماعن ديال الحمام كاملين وبغيت نحطهم في الباب باش نزعم ونمشي، لانني كنعجز في الحقيقه، ولكن غنمشي ان شاء الله. اول حاجة بديت بها هي ال séjour، جمعته وطرفته وجمعت الكوزينة وغادي نبدا في ال préparer. وهنا صوبت طويجين ديال الحوت اللي غزال يا البنات، ولكن المشكل درتو في هذا الطاجين كبير، لان طاجيني ال moyen فاش تنصاوب لينا تهرس، طاح ليا مع الزربه ودرتو في هذا. وصوبت حتى البيتزا وتسحابوني سهله، ولكن نهار تبارك الله طويل، راه من 10 وانا واقفه. وجدت حتى شوية تاع البقوله اللي كنحماق. وهكذا داز نهاري، يجري عليا نجري عليك، ولكن جبت المغرب هي هذيك، الحمد لله. جبت المغرب شي قسمين تقريبا.